إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا للتمرين الثالث اللي كنحصلوا على الشكل غير محدد صفر مضروبة بسائل من النهاية ولا في ناقص من النهاية. إذا درنا هاد التمرين خصيصا لهاد الفقرة هادي باش نعرفوا كيفاش يمكن لنا أننا نتعاملوا مع هاد النوع ديال الأشكال غير محددة. يعني عندنا 4 ديال الأشكال غير محددة، وكل واحد من هاد الأشكال غير محددة حطيت عليه تمارين وأمثلة باش يمكن لنا أننا نحلوه بطريقة سهلة وبسيطة. يعني كل مثال كنعرفوا كيفاش كنتعاملوا معاه إلا تصادفنا معاه في شي تمرين. مزيان، إذا نبداو على بركة الله نحلو في التمرين ديالنا. أولا ليميت إكس يؤول إلى ناقص من النهاية عامل 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس عامل لإكس أس 3 زائد 1. شوف لدينا نهاية إكس يؤول إلى ناقص من النهاية ديال 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس. شوف واش كتساوي صفر، حيت هادي كتساوي صفر وهادي كتساوي صفر. مزيان، والنهاية إكس يؤول إلى ناقص من النهاية ديال إكس أس 3 زائد 1. شحال كتساوي لنا هذا فردي وناقص من النهاية، يعني غتبقى ناقص من النهاية. ها هي. مزيان، يعني اش خرج لنا؟ غادي يخرج لنا صفر مضروبة في ناقص من النهاية، وهو لا فورم انديتيرميني، واحد الشكل غير محدد. مزيان، دابا إلا درنا واحد القضية، إلا نشرنا هادي، واخا إلا ننشر الكتابة التالية، شناهي؟ أن ليميت نهاية ديال إكس يؤول إلى ناقص من النهاية ديال 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس عامل لإكس أس 3 زائد 1. إذا نولي على النشر ليميت إكس يؤول إلى ناقص من النهاية يبقى إكس أس 3 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس أس 2 زائد إكس أس 3 على إكس زائد 1 على إكس. مزيان، إلا ما فهمتوش هادي عاودوا الفيديو كل وحدة حطوها في بلاصتها باش يمكن لكم تفهموا مزيان، غادي تفهموا 100%. مزيان، إذا ليميت إكس يؤول إلى زائد من النهاية إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس. مزيان، إذا اش درنا هنا؟ اش درنا؟ اختزلنا اللي خصو يتختزل و جمعناهم، يعني هذا كيبقى لك هنا إكس أس 2، ها هي. مزيان، وهنا كيبقى لك إكس، ها هي. مزيان، زائد هذا زائد هذا. مزيان، بما أن الليميت ديال إكس يؤول إلى ناقص من النهاية والناقص من النهاية ديال إكس أس 2 زائد إكس كتساوي زائد من النهاية، يعني كتساوي النهاية ديال إكس أس 2 لحد الأعلى درجة. و ليميت إكس عندما يؤول إلى ناقص من النهاية ديال 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس يساوي صفر. عطينا هادي صفر. إذن شنو غادي يخرج لنا؟ النهاية إكس عندما يؤول إلى ناقص من النهاية ديال إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس كتساوي زائد من النهاية. وبالتالي النهاية ليميت إكس يؤول إلى ناقص من النهاية ديال 1 على إكس زائد 1 على إكس، يعني إكس أس 2 عامل لإكس أس 3 زائد 1 يساوي زائد من النهاية.
مزيان. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها لي في الكومونتير، والتمارين السابقه غنخلي لكم لي لين ديالها في الديسكريبسيون. وندوزو ثانيا اش فيها هي هذه ليميت اكس يؤول الى زائد ما نهاية 4 على اكس عامل لي جذر اكس ناقص 1. مزيان. لدينا ليميت اكس يؤول الى زائد ما النهاية ديال 4 اكس على اكس كيعطينا 0، هذه واضحة. و ليميت اكس يؤول الى زائد النهاية ديال جذر اكس ناقص 1 كيعطينا زائد من النهاية. اذا خرج لنا واحد لا فورم انديتيرميني اللي هو 0 مضروبة في زائد من النهاية، اف اي فورم انديتيرميني. اذا حصلنا على هذا الشكل غير محدد، شنو غندير؟ نفس الشيء الا درنا النشر ديال هاد الكتابة هادي ليميت اكس يؤول الى زائد ما النهاية 4 على اكس عامل جذر اكس ناقص 1. نديرو النشر ديالها كيعطينا ليميت اكس يعني ما يؤول الى زائد من النهاية يعني 4 اكس مضروب في جذر اكس زائد 4 على اكس مضروبة في ناقص 1. مزيان. إذا النهاية كتخرجنا ليميت اكس عندما يؤول إلى زائد من النهاية 4 جذر اكس على اكس ناقص 4 على اكس. مزيان. على اكس ياك. دابا إلا ضربنا كلشي في جذر اكس ياك، إلا ضربنا كلشي في جذر اكس شنو غيخرج لينا؟ يعني شوف ليميت اكس كيعطينا عندما يؤول إلى زائد من النهاية كان 4 مضروب في جذر اكس، واخا إلا ضربناها في واحد جذر اكس مزيان كنقص منو 4 على اكس، نضربوها هنا غنضربوها في جذر اكس ياك، على اكس مضروبة في جذر اكس. مزيان. كيعطينا ليميت اكس عندما يؤول إلى زائد من النهاية هذا كيبقى لينا هنا 4 اكس في اكس جذر في اكس في جذر اكس، جذر اكس أس 2 جذر مع أس 2 كتمشي كيبقى لنا اكس، يعني تبقى لنا جذر 4، وهنا كيبقى لنا اكس جذر اكس ناقص 4 على اكس. مزيان. إذا ليميت اكس يؤول إلى زائد من النهاية هذا غادي نحيدوه يبقى لنا 4 على جذر اكس ناقص 4 على اكس. شوف بما أن ليميت اكس عندما يؤول إلى زائد من النهاية ديال 4 على اكس كيساوي 0 حيت عدد على النهاية كيعطينا 0. إذا النهاية اكس عندما يؤول إلى زائد من النهاية ديال 4 على جذر اكس كتساوي 0، يعني وهذه تا هو. إذا وبالتالي نهاية اكس يؤول إلى زائد من النهاية ديال 4 على اكس عامل لي جذر اكس ناقص 1 كيعطينا 0. هذا اللي كاين في هذا التمرين هذا. نتمنى انكم تكونوا استفدتم ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.